السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية مجددة لكل متتبعي قناة مصدق رسم في درس جديد وحلقة جديدة. أفضل فكرة لرسم الجبال بالطريقة الاحترافية بألوان الأكريليك والفرشاة. البداية كيف ما شفتوا فرشاة متوسطة، اللون الأزرق والبنفسجي والأسود. درجة اللون كيف ما كتشوفوا قاتمة. لاحظوا المساحة اللي لونت فيها لون السماء. نبدأ بطبيعة الحال بتلوين السماء. شوفوا العملية ديال الطلاء وطريقة حركة الفرشاة. ممكن ندير أي حركة مني نكون ندير في الطلاء ديال السماء، بشرط نحاول دائما ندمج بحركة الفرشاة. نحاول ندي ونجيب الفرشاة حتى يدمجوا الألوان. خففت نفس الطبقة بإضافة الأبيض، دائما نفس اللون ضفت عليه الأبيض. شوفوا التدرج الآن وشوفوا المساحة اللي غيشد لون السماء. نزيد نخفف مرة أخرى بإضافة اللون الأبيض. اتضح اللون واتضحت المعالم ديال اللون. بدلت الفرشاة باش ندير المساحة صغيرة للتلوين، ثم نضيف اللون الأسود على التركيبة الأولى ونضرب اللون من الفوق باش يبان اللون قوي، لأن هذا لون ليلي كيف ما كتشوفوا. الآن غادي نخطط المنظر ديالي اللي عبارة على جبال باللون الأسود وفرشاة لسان الطير. ولاحظوا الزاوية اللي بديت فيها، النقطة ديال الجبل الأول اللي غيكون كخلفية، ثم الجبل الكبير اللي شاد مساحة كبيرة في المنظر. نحاول دائما ندير الجبال متوازية تقريبا ولكن متفاوتة في الحجم، لأنها سلسلة كيف ما غتشوفوا، وغتشد لي مساحة كبيرة في المنظر الطبيعي. التخطيط ديالها أظن بأنه سهل، لأن هذه العملية ديال التخطيط بإمكان أي مبتدئ يديرها، ولكن بالشرط يحاول يتبع الفيديو من الأول ديالو حتى الآخر ديالو، لأن العمليات في الاتباع كتبغي شيء من الانتباه والذكاء فقط. لاحظوا، ثم نحاول نخطط أو نخطط البحيرة لتحت برسم جبال تلال على الجهة اليمنى وتلال على الجهة اليسرى اللي غيكونوا فيها الثلوج. ثم غنخطط المنازل اللي غتكون وسط التلال المثلجة. شوفوا العملية ديال التخطيط كذلك بالنسبة للبيوت حتى هي عملية سهلة. أشجار الصنوبر غتخلل هذا المنظر. نديرها على الجوانب على الجهة اليسرى. شوفوا العملية ديال تخطيط الأشجار ديال الصنوبر، ولاحظوا كيفاش كندير خط عمودي من الفوق ونحاول نتخللو بأوراق من الجوانب، مجرد يعني لمحات ديال الشجرة، لأن التلوين هو اللي غادي يعطيني العملية ديال بناء الشجرة. التخطيط كنعطي فقط الإطار اللي غيكون معمول للشجرة والعناصر الأخرى، لذلك كنحاول غير نبني أبعاد المنظر باش نبقى في المخيلة ديالي عاقل عليها. وأثناء الطلاء ديك الساعة غادي نبدا نوزع في الألوان على حساب وضعية كل عنصر، الأشجار بوحدها، التلال بوحدها، وهكذا كيف ما غتشوفوا. من بعد هذا الشيء كله غادي نحاول نغطيه مني غادي نبدا ندير في الطلاء ديالي. أشجار على الجهة اليمنى مباشرة ما بين التلال والجبال. لاحظوا العملية ديال تخطيط هاد الأشجار. الآن غادي ندمج اللون الأسود والبنفسجي والأزرق. لاحظوا وقويت اللون الأسود. هاد التركيبة نفسها نفس التركيبة الأولى ديال لون السماء، ولكن لاحظوا الفرق. والفرق كيديروا اللون الأبيض، مجرد ما نفتح باللون الأبيض كيتغير اللون تماما. وهذا راجع للتركيبة ديال الألوان. كل لون كنحاول نضيفه بقوة كيغير ليا التركيبة، وانتم غتلاحظوا بأن هذه المسألة دائما راجعة لقوة اللون. ضفت اللون الأسود هنا أعطاني يعني درجة أخرى تماما، ونلون بها الجبال بفرشاة الأنجلو. وأحيانا دائما كنضيف اللون البنفسجي وأحيانا كنضيف اللون الأزرق وهكذا، ولكن راها تركيبة واحدة.
ولاحظوا كيفاش غادي نحاول نلون كاع المساحه اللي فيها الاشجار رغم انني خططتها. علاش؟ لانها في التخطيط كتكون وهميه فقط باش نعقل على الزوايا اللي درت فيها الاشجار. المهم ملي كيجي الطلاء يعني كيلغي ليا كل المساحات اللي فيها التخطيط. ولاحظوا العمليه الان غادي نحاول نخفي كل الاشجار اللي درت تحت هاد الجبال، ولكن في مخيلتي راني عاقل على الاشجار والحجم ديالها والشكل ديالها. التخطيط اولا كنبغي نبين للمشاهدين فين كاين الاشجار اولا. ثانيا بالنسبه لي انا راني عارف الاشجار فين كاينين، لذلك واخا نغطيهم باللون راه من بعد غادي نحاول نرسمهم من جديد وانتم غتشوفوا من بعد ان شاء الله. الان درت الطلاء ديال الجبال، غندير طلاء البحيره. لاحظوا راه نفس اللون تقريبا. نخفف على الجهه اليمنى شيئا ما باش يبان لي انعكاس من الابتداء، يعني من اول توزيع الوان الظل يبان اللون ديال الاضاءه والانعكاس الضوئي. لاحظوا الان الفرق ما بين اللون الاول اللي على الجهه اليسرى واللون الثاني اللي على الجهه اليمنى. ثم غادي نمشي لخط الافق مباشره في نقطه التقاء الجبال مع السماء، وغنحاول ندير لون خفيف باش ندير تدرج ويبان العمق ديال خط الافق باين فيه اللون مفتوح باش يكتمل التدرج ديال لون السماء. بفرشاة الانجلو مرة اخرى نحاول نخفف باضافة الابيض، وكيف ما قلت لان هذا اللون التركيبة ديالو واحدة، اللون الازرق كيف ما قلت والاسود والبنفسجي التخفيف ديالو كيمشي باللون الابيض دائما، ونحاول نلعب بهذا التخفيف دائما، نضيف ونقص وتبان الدرجة مختلفة من عمل الى عمل. درت القمر كيف ما شفتوا عملية ديال فرشاة المروحة والضرب باش تعطيني نجوم هناك. لاحظوا عملية خفيفة جميلة بضربات خفيفة. الآن غنبدا في تفاصيل الجبال. اللون البني هذا اللون درت فيه الأصفر أوكر والبنفسجي والأحمر والأبيض، أعطاني هذه الدرجة. نحاول نغيرها. شوفوا الفوق في قمة الجبل وشوفوا تحته لونين مختلفين. لتحت خففته بالأبيض والأصفر، الفوق ضفت لي البنفسجي والأحمر، لذلك كيبان يعني مختلف على اللون الآخر. بفرشاة الأنجلو نحاول نبدأ الآن في التحديدات ديال اللون البني باش نبين شكل الجبل وتضاريس الجبل وتفاصيله. شوفوا كيفاش كنجر الفرشاة، شوفوا المسك وطريقة حركة الفرشاة وتغيير اللون. هنا كذلك غيرت اللون بإضافة البنفسجي والأحمر مرة أخرى. حاولوا ديروا مقارنة ما بين اللونين، اللون اللي الفوق واللون اللي تحت واللون اللي وسطهم. نبدأ في بعض تحديدات باش نبدأ نعطي للجبل الشكل ديالو بهذه التفاصيل. ضربات خفيفة بفرشاة الأنجلو. لاحظوا الحركة ديال الفرشاة ولاحظوا المسك وطريقة يعني انحناء الفرشاة. ثم نمشي الجهة الأخرى بنفس اللون مع إضافة للون الأبيض، خففته شيئا ما باش ندير كذلك الإضاءة على الجهة اليمنى. طريقة أخرى غنحاول نحني الفرشاة ونجر بجرات خفيفة، نخلي فراغات ما بين الضربات. لاحظوا كيفاش كنخلي الفراغات ونجر جرات خفيفة. نبدل اللون مرة أخرى بإضافة البنفسجي والأحمر على نفس التركيبة. لاحظوا كيفاش بدات كتبان معالم ديال الجبل مجرد ما نبدا في الإضاءة، لأن هذه العملية الأولى اللي كندير دائما هي اللي كتعطيني الانطلاقة في تحديد التفاصيل الأخرى. كتبان المعالم والشكل ديال الجبل واضح مجرد ما ندير هذه التفاصيل، ضربات خفيفة، نقط وجرات خفيفة باش ندير الإضاءة ونلتمس الإضاءة ونبين الشكل ديال الجبال. الآن الجهة اليسرى غتمشي كلها إضاءة أخرى، انعكاس يعني انعكاس ضوئي للفراغ اللي كاين هنا فيه اللون
الابيض والبنفسجي والازرق. لاحظوا التركيبه ديال اللون ودرجه اللون وكيفاش غنبدا نوزعو على الجهه اللي بقات مظلمه باش نبين التفاصيل. لاحظوا دائما ندير خطوط، ندير ضربات، ندير كتل من الصباغه باش نحدد تفاصيل ديال الثلوج والانعكاس فيها كل هاد الاشياء. هناك ثلوج وانعكاس ضوئي. ضفت البنفسجي على الجهه اليسرى، اقصى الجهه اليسرى، ثم ضفت اللون الازرق. لاحظوا حركه الفرشاه، دائما انتبهوا لحركه الفرشاه ودرجه الفرشاه. حتى الفرشاه ما كنديرهاش في هاد التفاصيل كبيره، دير حجمها صغير باش تدخل ليا دائما مع الزوايا وتحدد ليا التفاصيل بدقه متناهيه. كيف ما كتشوفوا دائما نمشي مع التفاصيل حتى نكملها ونغزل، كيف ما يقال نغزل التفاصيل باش نحقق الواقعيه وتبان المنظر او يبان المنظر الطبيعي ديالي احترافي. لاحظوا الضربات ديال اللون، احيانا كنضيف اللون البنفسجي والازرق واحيانا كنضيف الابيض باش نخفف. كيف ما كتشوفوا راه درجه اللون مخالفه او مغايره دائما في كل لحظه، في كل زاويه كنحاول نغير. لاحظوا فين كنوزع هذا اللون، واللون غيبدا يحدد ليا في الشكل ديال الجبل وحركه هذا اللون تعطيني حتى الوضعيه ديال الجبل كيفاش دايره. ثم نمشي باللون على الجهه اليمنى في كل هذه المساحه اللي فيها التلال بنفس الطبقه ديال اللون مع اضافه للون الاخضر. علاش اللون الاخضر هنا؟ كاين انعكاس اخر، لان هاد التلال هنا على الجهه اليمنى بقات حره ومعرضه للشمس اكثر، لذلك الانعكاس ضروري خاصو يتغير باضافه اللون. وحتى الاشجار اللي غتكون هنا منعكسه على اللون، لذلك اللون الاخضر غيكون حاضر مع البنفسجي والازرق. ثم الفراغ الاخر غادي نضيف ليه اللون اللي ضفته في التلال. لاحظوا لان تقريبا راه متلامس، هذا اللون متلامس مع التلال تحت، خاصو يكون بحاله لان الانعكاس ديالو قريب ليه. اللون راه منعكس مع اللون، خاصو يكون من نفس الدرجه ديال اللون. مع حركه الفرشاه دائما نحاول ندير بقع، نقط، خط، وبعض الانعراجات وبعض الخربشات اللي غتخلق ليا هذا الموتيف. لاحظوا الان غنبدل درجه اللون باضافه الابيض. ديما هاد الزوايا غادي نحاول نبدل فيهم اللون مره اخرى. ثم الان كتشوفوا بان اللون فيه بعض التغييرات وفيه بعض الانعكاسات، لذلك غنبدا ندخل بالتضليل والاضاءه وهكذا. لاحظوا للجهه اليمنى كذلك لون خففته باضافه الابيض لان هذه الجهه اقوى في الاضاءه، غيكون فيها اللون خفيف وفيه اللون الابيض اكثر. لاحظوا الان غنبدا باللون الابيض، اللون الابيض اللي غادي يفرز لي الالوان وغيعطيني كيف ما قلت فرز لي هاد التركيبه ديال الالوان، لا اللون اللي على الجهه اليمنى بالنسبه للبني ولا اللون الاخر اللي كيوحي لي الثلوج والانعكاس. الابيض هو اللي غادي يعطي هاد الفرز وغيعطي هاد العزله لهاد الالوان ويبين كل الالوان على حده. ثم غتلاحظوا ملي غيدخل اللون الابيض كيفاش غتبان التركيبه ديال هاد الالوان. اللون الابيض مضيء جدا، لذلك كيعطي اضاءه للمنظر واشعاع للمنظر بمجرد ما ندخلو في التركيبه. ودائما هو يوحي الى الثلوج وكيبين الثلوج كيف ما كتشوفوا. لاحظوا حركه الفرشاه مع اللون الابيض كيفاش كنجر بطرف الفرشاه باش نخلق الموتيف. نحاول نعطي اضاءه حتى اللون البني باضافه الابيض والاصفر. لاحظوا هذه العمليه ما درتهاش، درتها حتى درت اللون الابيض، كان عليا نديرها قبل من اللون الابيض لانها نسيتها. الان غنحاول ندير اللون الابيض فوق هاد التلال اللي جاي انطلاقا من الجبل.
وشوفوا هذه الحركه ديال اللون الابيض الان كيفاش بينات الجبل، عطاتو يعني الابعاد ديالو كيفاش بانوا الانعراجات ديالو. لذلك اللون الابيض هنا كيعطي الفارق 100%. نحاول نوزعو بخطوط ونقط ندخلها في اللون الان البنفسجي والابيض. لاحظوا الفارق اللي غيعطيه هنا اللون الابيض، غيبين الاضاءه في الثلوج وتبان انعكاسات في الثلوج، واخرى بدون انعكاس فيها ظل والاخرى فيها ضوء. لاحظوا دائما حاولوا تلاحظوا حركة الفرشاة وعمل كل لون على حدة في التوزيعة. لاحظوا كيفاش كندير بالفرشاة. الآن غنضيف اللون الأزرق والبنفسجي أقوى من الأول. لاحظوا غادي نبدا نوزعو على الجهات اللي فيها اللون الأول ديال الثلوج باش يبان واحد التضليل تبان درجة أخرى من اللون حتى هي فيها ظل وانعكاس ديال الظل. غنوزع الطبقة ديال اللون كذلك على الجهة اللي فيها لون مضيء على الجهة اليمنى. نحاول نلتمس الظل بهذا اللون البنفسجي والأزرق والأبيض، تركيبة يعني جميلة رائعة كيف ما كتشوفوا. ولكن نحاول نحترم طبقات اللون، دائما كنضيف وننقص كيف ما كتشوفوا في كل حركة وفي كل دورة ديال الفرشاة. كنحاول نضيف لون ونقص لون، ما نمشيش على نفس الوتيرة وما نمشيش على نفس الدرجة ديال الألوان. لاحظوا التوزيع ديال هذا اللون كيفاش عطات الانعكاس في الثلوج. الآن فرشاة المروحة هو اللون الأسود والأخضر باش نبدا الرسم الآن في أشجار الصنوبر على مستوى التلال، نقطة التقاء التلال مع الجبال. لاحظوا ثم نوزع هذا اللون في الجهة اليمنى من التلال ونكمل ما تبقى من الأشجار بفرشاة المروحة دائما. لاحظوا العملية باش كنرسم هاد الأشجار، كندير خط عمودي ثم كنجيب الأوراق بضربات أفقية للفرشاة. وفرشاة المروحة كيف ما قلت وكيف ما سبق لي قلت في حلقات أخرى دائما كتعطيني الأريحية في مثل هذه الضربات، كتبين أشجار الصنوبر بدقة. لذلك حاولوا تستعملوها في مثل هذه الضربات بشرط تحاولوا تعرفوا الصيغة باش تتعاملوا بها مع أوراق الأشجار، بشرط تكون صباغة معجون وما تكونش يعني سائلة، لأن فرشاة المروحة الدور ديالها هو مسك اللون ثم وضعه بالطريقة اللي مصنوعة بها فرشاة المروحة. ثم كتشوفوا كيفاش كدير الموتيف ديال أشجار الصنوبر، ولها أدوار أخرى في تحديد يعني موتيف مثل الأمواج، مثل ضربات يعني الأمواج. ثم غنلون الآن هاد البيوت باللون بنفسجي وأسود، السقف ديال البيوت والجهة اليمنى كلها غنديرها بنفس الطبقة ديال اللون لأنها مظلمة منعكس عليها الظل في هذه الزاوية. الجهة اللي بقات باللون الأبيض غادي ندير فيها لون بني خفيف بنكهة الأصفر أوكر باش يعطي لون الخشب. لاحظوا العملية ديال التوزيع. كتبقى ليا هاد المساحة ديال التلال اللي فيها الثلوج غندير لها اللون أزرق خفيف. لاحظوا وغنديرو فراش لأن الألوان الأخرى اللي غتعطي لي انعكاس غادي نديرها من بعد. لاحظوا اللون الأزرق تقريبا راه نفس الطبقة ديال الألوان الأخرى، إلا أن هاد طبقة خفيفة شيئا ما معرضة للإضاءة أكثر. غادي نضيف لها اللون الأبيض باش نبين هاد المساحة. الآن غنضيف اللون البنفسجي والأزرق مرة أخرى باش ندير تضليل في هاد الزوايا، وعلى الجهة اليمنى كذلك بفرشاة الأنجولو دائما. ولاحظوا المساحات اللي كندير فيهم الظل، يعني ماشي نفس كل مساحة، عفوا كنديرها في مساحات فقط باش تبان لي انعكاسات ديال الظل ويبقى الضوء باين. لاحظوا دائما نحاول ندير مثل هاد التضليلات باش نبين يعني الشكل
واقعي ونعطيه البعد الثلاثي ديالو. ندير جذوع ديال اشجار الصنوبر باللون اسود واحمر، ونبدا في التلوين ديال الصخور. لاحظوا الصخور باللون اسود واحمر. لاحظوا التوزيعه، طريقه التوزيع نحاول نديرها في الجوانب، في الجهه اليسرى ثم الجهه اليمنى. غنديرها على حافه هذا التلال تحت، نقطه التقاء التلال مع البحيره. لون اسود كيبين العمق ديال التلال وان التلال متماسكه مع البحيره. دائما التوزيعه ديال الصخور. ندير احجار وسط البحيره باللون الاسود، ولاحظوا عمق اللون الاسود كيفاش كيبان. رغم ان الالوان يعني قويه وحالكه ومظلمه، اللون الاسود كيجي وكيظهر بقوه، لان اللون الاسود قوي جدا، يؤثر في الالوان بصفه كبيره. هو اللون الابيض، اللون الابيض من جهه الظل، عفوا اللون الاسود من جهه الظل واللون الابيض من جهه الضوء. لذلك كل واحد الدور ديالو. دور اللون الابيض يضيء اللوحه ويؤثر في الالوان المظلمه، واللون الاسود يؤثر في الالوان المضيئه. لذلك انا اصطلح على اسم اللون الاسود والابيض الاب والام ديال الالوان كلها. ثم غندير لون الخشب اللي في هاد البيوت، وندير اشجار صنوبر باللون البنفسجي والازرق والاخضر والابيض، نعطيها عمق باللون الاسود. لاحظوا نحاول نبينها بعيده كيف ما كتشوفوا، واللون الناسب ليا المساحه اللي موضوعين فيها الاشجار ديال الصنوبر. ثم نحاول ندير بعض التحديدات، اشجار وحشائش باللون اخضر وازرق واسود وابيض. شوفوا فرشاة الانجولو كيفاش كتخدم. لون السقف ديال المنزل، ثم ندير المدخنه باللون اسود، راس المدخنه. بعض التفاصيل اللي غادي تكون خفيفه وجميله لهاد البيوت. اللون الابيض غنديرو من الفوق باش نبين الاضاءه. درت الظل، الان غنبدا نوزع في الاضاءه. عمليه خفيفه جدا، ما كتحتاجش مني شي حاجه اللي قويه، فقط نحترم غير الابعاد ديولي، نحترم غير الخطوط فين غنحطها وفين غنوضعها باش نخرج بالعمل يكون متقون وجميل. لاحظوا خطوط جميله رائعه، النوافذ باللون اسود واحمر. لاحظوا النوافذ، حتى الوضعيه باش كنوضع النوافذ بكل سهوله، خطوط ومربعات فقط بدون يعني تحديد مضبوط، مجرد خطوط فقط. نحاول ندير نوافذ ندير لهم اللون البني، بعد تحديدات فيها خطوط مربعات مثلثات ندخل فيها. في هاد البيوت ندخل اللون البني، غادي يبين ليا الظل ويبين ليا يعني البعد ديال الالوان. هنا في هاد البيوت نوافذ اخرى على الجهه اللي فيها الظل. اللون الابيض الان بفرشاة لسان الطير. لاحظوا العمليه ديال توزيع اللون الابيض كيفاش غيعطي الاضاءه في هاد البيوت. عمليه سهله ونكون انجزت هاد البيوت بكل سهوله. هي هناك تفاصيل كثيره جدا، ولكن دائما كنختصر باش نعطي المفيد في جميع دروسي. اللون الاخضر الان وفرشاة المروحه على الجهه اليمنى غنعطي الاضاءه لاشجار الصنوبر اللي على الجهه اليسرى. لاحظوا الضربات ديال فرشاة المروحه كيفاش دايزه بعمليه افقيه سهله. نخلي الجهه اليمنى كلها عليها ظل، الجهه اليسرى عفوا الجهه اليمنى تبقى كلها اضاءه خفيفه. نحاول نضيف لها اللون الاصفر والابيض باش نعطي اضاءه اخرى. بعد ذلك او قبل ذلك غادي نوزع اللون الابيض على المساحه اللي فيها ثلوج حدا البيوت. لاحظوا بفرشاة الانجولو مره اخرى، لاحظوا التوزيع ديال اللون الابيض كيفاش غيعطي الفارق في هذه المساحات. نحاول نحدد هاد التلال اللي كاين على الجهه اليسرى باللون الابيض، ولاحظوا التحديد ديال اللون الابيض كيفاش عطى في المنظر.
يعطى الفارق بين الجهة اليمنى يعني مغموق على الجهة اليسرى، باعتبار أن هاد الزاوية كلها معرضة للإضاءة. إلا شفتوا الجبل غادي تحاولوا يعني تحللوا هاد المسألة منطقيا، راه الإضاءة جاية مباشرة من على الجهة اليمنى من القمر ضاربة في الجبل وغدا البيوت والأشجار. غادي نعطي إضاءة للصخور اللي كاينين في البحيرة باللون أزرق وبنفسجي، وبفرشاة الأنجلو مرة أخرى دائما نعطيه اللون الأبيض باش نبين إضاءة أكثر على الجهة اليمنى. لاحظوا لمسات خفيفة كتعطي الفارق تماما بدون يعني فلسفة وبدون تعقيدات. ثم غنوزع اللون الأزرق والبنفسجي والأسود والأبيض في ضربات وسط البحيرة. نخلي دائما جوانب فيها الظل وندير انعكاسات. لاحظوا كيفاش كندير انعكاسات عمودية لتحت بهذا اللون، والفراغات راه كتبقى تبان. لذلك غنعاود نرجع ليها من بعد باش نحدد اللون بقوة. لون بني فيه أصفر أوكر وبنفسجي وأحمر وأبيض غنديرو كذلك يعطيني الانعكاس ديال هاد الجبال في المياه. لاحظوا البحيرة كيفاش كتبان الآن بهاد الانعكاسات بهاد الضربات الخفيفة بفرشاة الأنجلو. الجهة اليسرى كذلك غندير لها بني في أحمر وبنفسجي شيء من الأصفر، ثم غنعطي إضاءة أخرى نضيف ليه الأصفر والأبيض، ونمشي الآن اللون الأسود غنغمق به أو عفوا اللون الأصفر باش نضيفه على الجهة اليمنى بالنسبة لأشجار الصنوبر. لاحظوا العملية، توزيع الإضاءة بخفة ورشاقة وبفرشاة الأنجلو أو فرشاة المروحة عفوا استسمح. ثم اللون الأبيض الآن نمشي بفرشاة الأنجلو واللون الأبيض. لاحظوا العملية ديال التخطيط ديال اللون الأبيض، كنمشي الكل يعني جزء فيه اللون أخضر وكندير ليه اللون الأبيض بخط. لاحظوا كيعطي الفارق بلمسة خفيفة، يعطي الفارق. كتبان الشجرة كأنها صورة كيف ما كتشوفوا. كنتمنى تكونوا كتستوعبوا هاد التقنيات بسلاسة. اللون الأسود الآن غادي نوزعو على الجوانب ديال البحيرة باش نحدد الشكل ديال البحيرة ويبان البعد الثلاثي في البحيرة. اللون الأسود غادي يعطي الفارق هنا في هاد اللمسات بضربات فرشاة الأنجلو. لاحظوا العملية ديال توزيع اللون الأسود بقوة وبدقة كيف ما كتشوفوا. الانعكاس ديال اللون الأسود عطى الفارق تماما وبين حتى ديك الإضاءة اللي درت وسط البحيرة بينها رائعة. هذه هي آخر مرحلة بالنسبة لهذا الفيديو. كنتمنى من الله تكونوا استفدتوا من التقنيات، خديتوا الجديد المفيد. ما تنساوش أحبابي الاشتراك في القناة اللي باقي ما اشتركش، والضغط على زر لايك وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. استودعكم الله إلى درس مقبل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.